سلطان ازيد صورة قوتا ويج ازمان جورة ابتان جحل مورة او سلطان ازيد ات قاتا شيخ بيل مريد هول هول سلطان ازيد هول ودر برر الزمان أول شيء عيل يزيدي كلتها وعيدكم مباركم أيما الحزق هوني الله بالخدمته الشيخ علي سلطان يزيد. هل تقاليد هي آلاف السنين ومن وقت كون الأخص وجمدة الأخص ونزل وهو على قالب آدم في خنبر في القول في قول نزلت في الدب الشبابي في الأعياد مراسيم التعازي وحتى هو خمدة في الشبابي مراسيم كلها دب الشبابي الملائكة. وكاش حاون خطوه كويسه في يزيديكم هوني يعني كي تمون كي جون كي يعرفون كلهم عادات كلهم قانون كلهم تقاليد كلهم دين قديم يعني هالعادات تقاليد قبل كل الاديان موجودين قبل كل اللي موجود لسه احنا ما استقنا فيه لليوم وان شاء الله لولاد لولادنا وهرجع نمسك في العاده والتقاليد وما نبطلها. وعيد كل الايزيدي وكعيد هوك الايزيدي في سنجاق العطو غاسم لاسم طوسي ملك لازم يزيد عطوا غاسم وتقتلوا هونيك احنا كنعيد الطيبين وميتين كما غدا في المغبره كلهم كي جون لغاسل الغبوخ كيعيدوا ميتين ومطيبين وش لان اللي قتلوا روحهم علشان دينهم واغزم هزم ميتين كن طيبين نكون خليكم دعاه لتالي البقوا هوني والله والشيخ عادي وسلطان يعمل اخيك على كل الايزيدي وعلينا على هالاقص وهالبلدها اللي مو بس حودنا حود كل العالم ايمل تجاليا والله وسلطان ايزي الشيخ علي طوس الملك يعمل خير في العراق شوف عراقنا يغد كما قبل وهالفرمانات وحملات تشمل غاسنا والله يستر بس احنا يزيق يغد نعيش نعيش بلا حملات وبلا فرمانات والله يعمل خير. احكي عيد كل الايزيدين في العالم وفي العراق واتمنى عيد سعيد لكل الايزيدين. الفرق هوني وبين العراق التقاليد هونيك شويه اقوى هي لانه الايزيدين اصلا في العراق وكنا نحاول دائما ان نسوي التقاليد او هوني وانا كشابه كغير شيء كثير كويس ومن شكت اتعلم كثير من الدين كيفني كيف التقاليد واتمنى انه كلنا نمسك بعد في ديننا الايزيدين ونبقى متمسكين ونبقى في تقاليدنا لانه الدين الايزيدي كثير قديم وكلنا هم كثير ذكريات في الزياره واتمنى ان كلنا نبقى طيبين وكل عيد سعيد لك الايزيدين. الله يعني هون في المانيا في غربه يعني كان الحمد لله العالم عايشين ومرتاحين بس هي عشان المشكله الكبيره هي الغربه هي وجينا استقينا مراسيم وانا اول نوبه دقوني مع دف شبابي مع خويلين فقدوا مراسيم على موت دائما عاداتنا وتقاليدنا تبقى في المانيا ويعني كمان تبقى معنا الجديد نحن ترجعنا لالمانيا ولن ننسى وطننا وفي العراق واهلنا. Oh,